أهلا بيكم لعشاق السمك البوري. الفيديو ده ليكم. هنعمل مع بعض سمك بوري مع الخضار في الفرن، حاجة كده روعة. لو عجبتكم الطريقة ما تنسوش الاشتراك في القناة وكمان اللايك والشير، ويلا بينا على وصفتنا نعملها مع بعض. هبتدي الأول بالخضار. معايا بصل مقطع شرايح، وكمان توم مفروم، دي كانت حوالي بصلاية كبيرة، وكمان طماطم مبشورة، برضو طماطماية كبيرة، انا مش محتاجة طماطم كتير. وهتبل بملح، كمون، كزبرة ناشفة، بابريكا، وتوابل سمك. لو مش موجودة توابل سمك نقدر نكتفي بالتوابل اللي موجودة في الأول. وهندعك جامد البصل مع الطماطم مع كمان التوابل بالشكل ده كده لحد ما يبتدي ان هو ينزل ميته. ومعايا كمان الخضار هنبتدي ان احنا نحط طماطم مقطعة شرايح، جزر مبشور، وبقدونس، وكمان فلفل الوان او نوع واحد من الفلفل المتوفر عندك. وهحط عليه كمان عصير ليمون، دي كانت ليمونة، نقدر ان احنا نزود لو انتوا حابين، السمك بيحب الليمون الكتير. وكمان معلقة واحدة بس من الزيت، لان انا هحط زيت كمان في الاخر. وهبتدي ان انا اقلب الخضار بالشكل ده كده. انا مش عايزة الخضار يتهري، انا خلاص اخدت المية بتاعة البصل والتتبيلة بتاعته، انا بس بخلط كله كده مع بعض كده بقى تمام وجاهز معانا. هعمل التتبيلة بتاعة السمك. معايا توم مفروم، وهحط عليه نفس التوابل بتاعة السمك بالظبط، او التوابل بتاعة الخضار. وهبتدي ان انا اقلبهم حلو قوي كده مع بعض. بجيب السمك البوري، وهنا مفتوح سنجاري، حابين ان انتوا تفتحوه من البطن مفيش مشكلة، الطريقة دي تنفع معاها الاتنين. انا ما كنتش متبله السمك ولا حط عليه ليمون ولا اي حاجه خالص. هبتدي ان انا اتبله بتتبيله الثوم، واغطيه حلو قوي بالشكل ده كده من جوه، وكمان هعمله اتبله كمان من بره عشان الجلد كمان ياخد طعم التتبيله ديت. بعمل الاتنين وبعصر عليه كده من فوق الليمون بالشكل ده كده. هجهز بقى الصينيه اللي هحط فيها الخضار مع السمك، وهجمع كله مع بعضه. ده هناخد الخضار، وهبتدي ان انا اوزع جزء منه بالشكل ده كده على الصينية، وهحط كمان شرايح من الليمون، تديها طعم حلو قوي برغم ان احنا حاطين ليمون، بس الشرايح دي كمان لما بتستوي بتدي للخضار وللسمك طعم جميل جدا. وهوزع عليه السمك بالشكل ده. بعد كده هغطيه كمان بالخضار من فوق، باقي الخضار اللي كان موجود معانا لما بيستوي عليه وبينزل ميته كمان مع التوابل بيبقى حاجة وهمية. واخد بقية التتبيلة بالشكل ده كده. انا محطتلوش مية، انا حطيته بس الحاجات ديت اللي موجودة معانا. الخضار هينزل كمان ميته، وهزينه بالزيتون بالليمون بالشكل ده كده، ويا دوبك بس رشة من الزيت عليه كده من فوق علشان تديله اللمعة في الفرن، وكمان ما ينشفش معانا. وهدخله في الفرن على درجة حرارة 200 على الشبكة. ممكن ان احنا نغطيه لو انتوا حابين شوية، وبعد كده نشيل الغطا لحد ما يحمر ويستوي ويبقى بالشكل الروعة ده. شايفين مستوي ازاي؟ وكمان الخضار جميل جدا ومستوي ومنزل ميته برغم ان انا ما حطيتلهوش ميه. ويتقدم كده مع الرز. نزين بشوية بقدونس. رز الصيادية ده ملهوش حل، هنعمله معاكم ان شاء الله في فيديو بعد كده. شايفين السمك مستوي، التتبيلة بتاعته بتبقى وهمية، طعم الخضار كمان بيبقى متشرب من السمك ومتشرب من كل حاجة. نقدر ان احنا نسيب السمك في الخضار والتتبيلة ديت شوية لو انتوا حابين، ولو ما عندكمش وقت نقدر ان احنا نحطها على طول في الفرن. يجي كده شكله صراحة هنا كانت المغرب أذنت، فأقدر ان انا افطر عادي.
شايفين لونه؟ بجد ريحته بتبقى جبارة مع التوابل مع الخضار. يعني هو شبه السنجاري، بس ده بنكتر له الخضار شوية وكمان بنعمله شرايح. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير، وهستنى تعليقاتكم الجميلة اللي بتسعدني، واقول لكم سلام واشوفكم في فيديو جديد.